Bonjour à tout le monde. اليوم نهضروا على الروتاج. دابور شنو كيدير الروتاج؟ الروتاج دابا بروبليم اللي بعدا الكاليتي وقع في الريزو هو انه ان ريزو لان مع ان اوتر ريزو لان تيكون بحال سيباري. دونك خصنا الروتاج بحال عادي يدوز الكونيكتيفيتي ما بين هاد اللان وهاد اللان. فار اكزومبل مثلا بي سي 0 بغا يصيفط ان ميساج للبي سي 1 ما يدوش. خص ضروري نديرو ان روتاج عادي يدوز. الروتاج كيتقسم لدو تيب، كاين ان روتاج ستاتيك و ان روتاج ديناميك. لو روتاج ستاتيك يعني كنديروه مانيوال بحال الشكل ديال لافيكتاسيون ديال لي زادريس اي بي. دونك خصنا نديروه مانيوال. الكا اللي كيطيحو فيه لي تكنيسيان د الريزو والبروبليم اللي طحنا فيه هو انه صعيب انك تبقى عاقل على ديك لي زادريس اللي كتعطيهم. يعني الا كان عندك ان ريزو لي كبير بزاف وخصك تبقى كل مره تعطي هذا وتبقى عاقل على لي زانترفاس اللي خارجين، دونك هذا بروبليم كبير. دونك باغ اكزومبل مثلا عندنا واحد الريزو اللي فيه مثلا هنا 100 هوت، يعني 100 بيسي ولا سيرفر مثلا هوت، ومثلا هنا عندنا 200 هوت، يعني بروبليم صعيب. و باغ اكزومبل مثلا عندك بزاف ديال لي سو ريزو، يعني عندك هنايا مثلا شي 4 وهنا عاوتاني 4 واحد اخرين، يعني صعيب انك دير داكشي ستاتيكمون. داكشي لا جا واحد الكا اللي فكروا فيه لي جانجينيور اولا اللي كيديروا ريزو انهم يديروا ان روتاج ديناميك. الروتاج ديناميك فيه واحد لي بروتوكول، و لي بروتوكول اللي مشهورين كتر اللي مشهورين بزاف هما الريب و اس بي اف و اي جي ار بي. ونهضروا على الريب شويه. الريب سي ان روتاج ديناميك. البروبليم تا هو فيه ان بروبليم، واخا حلنا المشكل ديال الستاتيك حلنا المشكل ديالو لحقاش ولينا كنعطيو الادريس د الريزو و اوتوماتيكمون هو كيصاوب لنا كلشي. مي البروبليم اللي درنا هو انه كيصيفط دي ميجاجور، يعني اي موديفيكاسيون وقعات في الريزو كيصيفطها هو، واخا ما تكونش كاع موديفيكاسيون تيصيفط ديك الميجاجور كيصيفطها باغ اكزومبل كل 30 سكوند. يعني شنو كيدير؟ كيتقل الريزو كامل. دونك فوالا داكشي علاش عاوتاني انتقلنا للاو اس بي اف لو اي جي ار بي اللي شويه كيسهلوا علينا الخدمه، وهما تيخدموا وتيكونوا سهل، وانت كتحكم في ديك الوقت ديلي ديال الميزاجور، ولا كتزولها في مره ولا كديرها حتى تكون شي موديفيكاسيون. يعني انت كتحدد في البارامتر ديال لو او اس بي اف شنو بغيتي. ندوزو للبراتيك شويه. دابور نانستاليو الروتاج، نديرو اجوتي دي رول، نمشيو سيرفيس استراتيجي اكسي réseau suivant suivant. هنايا كنكروسيو روتاج اي اوتوماتيكمون تيتكروشاو الاخرين اللي معاه. نديرو انستالي اون اتون ان بو. انا ديجا انستاليتو في لوتر سيرفور 1. اون اتون ان بو في سيرفور 2. دونك فوالا انا خديت ديسيزيون انني نبدا بالريب لحقاش الريب بلي سامبل. و prochain vidéo inchallah je vais essayer de faire l'agent de relais, pourquoi pas, et après on retourne au routage statique. Donc voilà, l'installation de Salat, je vais démarrer. Utile d'administration بحال ديما اي رول زدتي راك تلقاه في utile d'administration. ها هو routage et accès distant. Donc voilà هو نديرو configurer et activer. نديرو suivant. هنا كنكروشيو configuration personnalisée. نديرو suivant. هنا الروتاج بطبيعة الحال حيت حنا بغينا الروتاج. مورا تيرميني فوالا نديرو démarrer le service.
نمشيو هنايا انستاليتو ما درتلوش الاكتيفاسيون. كنديرو كونفيغير اكتيفي لو روتاج l'accès distance نديرو suivant تنكروشيو configuration personnalisée routage réseau terminé. فوالا نرجعو لهذا. هنايا كنمشيو اي بي في 4 لحقاش حنا اصلا بغينا نخدمو اي بي في 4. كنمشيو جينيرال كنديرو ان نوفو بروتوكول دو روتاج، يعني نديرو واحد البروتوكول دو روتاج. انا تنسيليكسيونيو الريب فوالا ها هو تكروش علينا هنا بان في الانترفاس. نبداو مثلا باللان هذا نديرو اوكي. غنمشيو للفوازان. هنا بعدا في جينيرال الا لاحظتو كنديرو بغيت نوريكم هذه بالخصوص. فوالا هنا اكتيفاسيون اكتيفي لوتونتيفيكاسيون يعني بحال كتحاول تسيكوريزي شويه الريب. دابا البروبليم ديال الريب انه حتى البروبليم ديال السيكوريتي لحقاش لي ترافيك تيبقاو غاديين جايين لي ميزاجور، يعني يقدر يجي ان بيرات وياخذ لك ديك لي ميساج اللي كيدوزو ويعرف كاع شنو كاين في الطابل ديال الروتاج ويعرف لي زادريس كاملين ديال لي هوت اللي عندك والريزو. داكشي علاش دار واحد الاوثنتيفيكاسيون اللي يمكن لك اللي خصك دير الكود اللي درتيه هنا كديرو نفسه في لي زوطخ اللي دايرين فيهم الريب، يعني نفس الكود. بون هنا نديرو هنا باغ ديفو نورمالمون تكون 4 هنا 4 دونك فوالا. نمشيو للفوازان. هنا كنخليوها هكا، يعني هنايا كتصيفط واحد الميساج ملتي ديفيزيون هو كيقلب راسو، اولا هنايا اولا كتكروش هنا وكدير الادريس ديال الريزو اللي نتايا باغي تاخد منه لانفورماسيون، ولا زعما اللي باغي دير له روتاج. يعني باغ اكزومبل مثلا هاد السيرفر هذا السيرفر 2 باغي ياخد باغي زعما دير له روتاج ونورمال تعطيه هاد الادريس ديال هاد اللان هذا، يعني تعطيه واحد زيرو. حنا دابا بعدا اون تيست هنايا اوتوماتيك يعني ملتي ديفيزيون نديرو اوكي. ممكن تلاحظوا هي بنت لها الانترفاس هنا. نديرو لو ميم برينسيپ هنا. كنمشيو ل اي بي في 4 كنمشيو جينيرال دي نوفو بروتوكول نديرو الريب فوالا. هو كما تلاحظوا هنا نديرو نوفو الانترفاس ونختاروا الوان ديالنا. هنا نديرو 4. هادي نورمالمون با ديفو كنديرو 4. هنايا جو سي با بوركوا دايرين لنا 1 0. هنا لوثنتيفيكاسيون بحال هضرنا، وهنا كدير فوازان نديرو ابليكي اوكي فوالا. كما تلاحظوا بداو لي ميساج، يعني بداو لي ميساج لي ميزاجور كيتصيفطوا. لما لاحظتوا جوج ريبونس انفوايي هنايا ان ريسو. نزيدو الاخرين اللي نديرو ان ريزو لان. تمشيو للفوازان نديرو لو ميم برينسيپ. هنا نديرو 4 4 باغ ديفو تجيبو 4 4 نديرو ابليكي اوكي فوالا. هنا بداو لي ميزاجور كيتزادو نديرو ان لان وي نديرو 4 4 نديرو ابليكي نشوفو هنا فوالا نديرو ابليكي اوكي. لاحظتوا لي ميزاجور كل ما كدير اكتواليزي كيتزادو لك لي ميزاجور. هنايا ولا 3 1 هنايا 1 2 هنايا ولات 3 2. بون اون فا تيستي البينغ. هنا ديجا جي في اسيي قبل دونك فوالا هو كيدوزنا البينغ. on va essayer في l'autre machine. فوالا هو كيدوزنا البينغ. بون هادشي اللي كاين. بروشين فيديو ان شاء الله غندير لا جون دو غولي et après je vais essayer de faire un routage statique. السلام عليكم.